صباح الخير عليكم جميعا. اخباركم ايه؟ وحشتوني جدا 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 بصراحة. معلش انا اتأخرت عليكم من فترة طويلة ما نزلتش فيديوهات نهائي، بس يمكن لما تشوفوا الفيديو ده، يعني تشوفوا اول فيديو ده، ممكن تعذروني، يعني تسامحوني بيه. ان شاء الله هيعجبكم الفيديو. بس قبل ما ابدأ بقى في الفيديو هقول لكم شوية حاجات كده صغيرة، بس ركزوا معايا بقى. اول حاجة مواعيد الفيديوهات بقى ان شاء الله، يعني الفيديو هيبدأ ينزل، يعني المواعيد بتاعته هتبقى كل اتنين وخميس، يعني كل يوم اتنين وخميس هيبقى موضوع فيديو جديد. تمام. كل فيديو طبعا يعني الشخص لما يتفرج عليه او المربي العصفور لما يتفرج عليه هيبقى اكيد يعني وقف معاه شوية معلومات، يعني هيبقى مش معقولة هيفهم الفيديو كله. فانا عملت لكل فيديو، يعني كل فيديو هينزل هعمل ليه بس. تمام. يعني مثلا الفيديو اللي هنزله يوم الاثنين هيبقى ليه بس هيتعمل يوم الاربع. تمام. والفيديو اللي هنزله يوم الخميس هيبقى ليه بس هيتعمل يوم الاحد. تمام. فالبث ده هيبقى ايه؟ قلنا هيبقى يوم اربع ويوم حد. التوقيت بتاعه بالظبط يعني عشان تحضروا البث هيبقى الساعة 8 مساء بتوقيت القاهرة عشان الناس اللي من برا مصر. تمام. والبث ده عشان يجيلكوا إشعار لازم تبقى عامل اشتراك للقناة عندي على اليوتيوب. تمام. وهقول لكم ازاي تعملوا اشتراك قبل ما ابدأ شرح الفيديو. وتاني حاجة هتعمل ايه؟ ولازم تفعل زر الجرس اللي هو جنب الفيديو جنب الاشتراك عشان ايه؟ يوصلك إشعار. تمام. في حاجات برضو معلومات تانية بسيطة. موجود صفحة، أنا عملت صفحة جديدة على الفيسبوك، صفحة باسم ياسين سعد بالعربي. و يعني ايه السبب؟ يعني مثلا ايه السبب اللي خلاني اعمل صفحة على الفيس؟ لان في ناس كتيرة ما بيبقاش عندها جيميل عشان تعمل اشتراك على اليوتيوب. تمام. فممكن يدخلوا على الفيس يعملوا لايك للصفحة عندي باسم ياسين سعد، عشان هحط انا عليها، هنزل عليها كل فيديو جديد انزله على اليوتيوب هنزل الرابط بتاعه على الفيس عشان الناس تشوفه. تمام. فالرابط بتاع الصفحة الشخصية بتاعتي انا منزله في الوصف. وفي برضو سايب الرابط بتاع الفيس، سايبه موجود برضو تحت في الوصف. واي استفسارات انتوا عايزينها، اي حاجة، اي معلومة عايزينها عن العصافير، اكتبوا تعليق تحت الفيديو على اليوتيوب. اي تعليق اكتبوه وانا هرد عليه. تمام. ما تنسوش بقى تشتركوا بالقناة عشان ايه؟ نتابع مع بعض ايه اول باول كده. وان شاء الله في اخر الحلقة دي هيبقى في سؤال. تمام. Hello? في سؤال، معلش عشان واحد صاحبي مغربي بقى فاضي. إيه، هيبقى في سؤال في اخر الحلقة اللي هيجاوب عليه يعني يعني هيبقى بيرفكت بصراحة. تمام. إيه، وان شاء الله يعني مثلا بعد ما تتفرجوا على الفيديو ده هطلب منكم طلب، بس ما تنسوش يا جماعة، ما تنسوش، مش لازم اقول في جايزة عشان ايه الكل يجاوب. تمام. ندخل بقى اول حاجة ايه؟ زي ما قلت لكم اقول لكم ازاي تعملوا اشتراك للقناة عشان احنا اهو قلنا ازاي توصلها. كلنا عارفين ايه؟ يا اخي اكتب، انت جاي تبوظ الفيديو. هندخل على اليوتيوب كلنا. الخطوة اللي انا بعملها دي ليه؟ عشان لما انزل البث الناس كلها يوصل لها البث بتاعي اللي هو هيبقى يوم الاربعاء والحد الساعة 8 مساء بتوقيت ايه؟ توقيت القاهرة. هنخش على اليوتيوب. هنكتب في البحث فوق، هنكتب تركيبات طائر الباتشي. تمام. اهي القناة بتاعتي هتلاقيها ظهرت ايه؟ هتفتح القناة هتلاقي هنا ايه؟ ورحمة الله وبركاته، مساء الخير. هتلاقي، معلش صوتي، هتلاقي كلمة اشتراك اهي. تمام. هتضغط عليها على اشتراك، ولما تضغط على اشتراك هيجي جنبها هنا كده ايه؟ رمز جرس. فالجرس ده لازم تضغط عليه ليه؟ عشان الجرس ده لما انا بنزل فيديوهات جديدة بيجي لك اشعار ان انا نزلت فيديو جديد. نخش بقى في موضوعنا. تمام. هتكلم انا النهارده بقى ان شاء الله عن ايه؟ نبذه سريعه. تمام. نبذه سريعه عن انواع عصفور البادجي او طائر البادجي اللي معروف عندنا في مصر بالعصفور الاسترالي. هقول لكم يعني جمعت لكم شويه صور
الصور دي عشان تصنفها، يعني احفظ الصورة زي ما هي عشان لما حد يسألك او انت تشوف عصفور تعرف تصنفه على طول. يعني مثلا قلت لك ده اسمه كذا، يبقى انت شوف شكل العصفور بالظبط شكله ايه عشان تقدر يعني تقدر تصنف عصافير بعد كده. تمام. يعني الوصف ده ثابت. فاول حاجة طبعا عندنا في عصفور البادجي او الاسترالي اللي معروف في مصر بالاسترالي، العصفور الاخضر ده كلنا عارفينه. تمام. ده بيتقال عليه عصفور اخضر. تمام. عصفور اخضر نورمال، اخضر عادي. شايفين بيبقى بنفس الشكل ده. يعني اي عصفور تشوفه في اي مكان باللون والمستوى ده، يبقى اعرف انه اسمه ايه، اخضر نورمال او اخضر اوبلاين. تمام. نيجي لتاني حاجة، وهو اصلا اساس الالوان في الاسترالي الاخضر والازرق. تاني حاجة تاني لون الازرق. فالازرق برضو ده شكله كده، اول ما تشوف عصفور يبقى هو كده طبيعي اسمه ازرق، وده اساس الالوان. مش عارف انا في ايه بيهني كل شويه، معلش. قلنا الاخضر وقلنا الازرق. طف دي جديده اسمه الاسبانجل. تمام. لاحظوا الاسبانجل بيتقال عليه اسبانجل ليه؟ شوفوا على الجناح، شوفوا الجناح بتاع العصفور. انا هعمل بالليزر. شايفين الجناح عامل ازاي في كل الصور؟ بيبقى بنفس الشكل ده، بيتقال عليه اسبانجل. اسبانجل في كل الاماكن في مصر وبره مصر بيتقال عليه اسبانجل. بيبقى بنفس الشكل ده. عشان تعرفوا انه اسبانجل ولا لا، بتشوف على علامات في الجناح. شايفين العلامات شكلها عامله ازاي؟ بنفس الشكل كده، بيجي منه جميع الالوان. يعني اي عصفور يجي يعني يكون لونه اسمر، انت تعرفه اسبانجل ازاي؟ من شكل الجناح والرسمه بتاعت الجناح. شايفين ده يمكن باين خالص اهو. تمام. ده اسمه ايه، اسبانجل. نيجي اللاتيني. اللاتيني ده من اسهل العصافير اللي الناس تقدر تحفظها. ده عصفور بيبقى يا اما ابيض، ابيض ساده خالص شبه القطنه، يا اما اصفر ساده خالص، يا اما سكري او لون كريمي ساده خالص. تمام. وبيتقال عليه لاتيني او البينو او ايه، او كريمي. بيبقى ايه بقى المميز فيه؟ ان لون عينه تلاقيها حمرا. شايفين لون العين؟ بس هي بتبقى حمرا. تمام. ده منه، في منه اصفر، في منه اللون التاني اللي هو ابيض. شايفين ده باين عيني حمرا خالص اهو. تمام. معلش بقى العين توجعه ولا مش ناقصه. في حاجه جديده بقى اسمها الازلي. ازلي دي برضو معروفه بره مصر بالاسم ده، ازلي. بتبقى بالشكل ده. انا مش عارف اللاب يعني كل حاجه بتيجي تهنج وقت الشغل، مش عارف في ايه. الازلي ده، الازلي ده خلل هرموني. يعني ده منظر وخلاص، يعني عصفور منظر وخلاص. اكترته ما بيش يعني، اكتر العصافير اللي من التصنيف ده ما بتشتغلش. فده شكل الازلي، بيبقى بالشكل ده. نيجي بقى للبندد. البندد برضو ده اسمه بندد، عصفور بندد بيبقى بنفس الشكل ده بالظبط. اول ما تشوف العلامات السوداء على الجناح دي هنا وهنا، يبقى ده ايه، اسمه بندد. بيجي منه برضو الوان كتيرة، بيجي منه اخضر وازرق واصفر ورمادي كده. ده اسمه بلاك اي. طبعا انتوا شايفينه ابيض فهتقولوا البينو، لا هو مش البينو. هو شبه الالبينو بس ده ابيض سادة. والمميز بقى ايه؟ ان عينه بتبقى سودة، فده الاختلاف. فبيتقال عليه بلاك اي. هي حتى اصلا الكلمه لو انتوا كتبتوها بالانجليزي اسمها بلاك اي، يعني ايه، عيون سودا. فبيجي منه اللون الابيض ده. تمام. او اللون الاصفر برضو بيبقى عيون سودا. تمام. نيجي بقى لاحدث الطفرات واندرها وموجوده فعلا، مش ده مش شغل فوتوشوب، حاجه اسمها البلاك وينج. بلاك وينج ده بيبقى شكله ازاي؟ طبعا مش هيبان من الوش كده، لازم يجي صوره من الظهر. فده البلاك وينج. شايفين دي صورة حقيقية، ده عصفور حقيقي موجود منه. بلاك وينج. شايفين الجناح عامل ازاي؟ تحس ان يعني انك جبت ورنيش اسود ومسكت الجناح وورنشته، عملت عليه سيل اسود. فهو ده بيتقال عليه البلاك وينج. دي لسه طفرة جديدة خالص، يعني لسه ظاهرة من فترة قريبة هنا في مصر، وهيشتغلوا عليها وينتجوا منها. كل المعلومات الصور اللي انا قلتها لكم دي هيبقى ليها فيديو مخصص بالشرح التفصيلي، وكل ان شاء الله يعجبكم. نيجي بقى ايه، ده برضو شكل صورة للبلاك وينج، وده بلاك وينج برضو. حاجة بقى جديدة اسمها التكساس. هشوف لكم صورة بقى ايه مميزة ليه. اه دي نتاية تكساس. ايه العلامات المميزة فيها؟ طبعا اللي هيشوفها هيقول نورمال، لا. التكساس بيتقال على العصفور اللي بالشكل ده بالظبط. شايفين الجناح عاملين ازاي؟ غامق من فوق وبدأ يخف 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 لحد ما وصل للسلاح بتاع الطاير. ده اسمه السلاح. الريش الطويل ده، الريشتين الأخيرة الطويلة دي اسمه سلاح. ده بيتقال عليه تكساس. شايفين تحسوا ان العلامات مغسولة من السلاح خالص. يعني كانت غامقة فوق وبدأت تخف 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 وايه،
وبقى خفت خالص، فده بيتقال عليه تكساس. ده تكساس برضو، احفظوا الشكل بالظبط عشان هو ده ايه التصنيف. نيجي بقى الحاجات اللي هو تركيبات الرينبو بقى. ده عصفور اسمه الجراي وينج. امتى تقول ان جراي وينج؟ لما تلاقي فيه علامات بالشكل ده، وتلاقي الجناح فيه رمادي، وتلاقي اصلا يعني العصفور بيبقى بالشكل ده بالظبط بس بيختلف الوانه. تمام، بيبقى بالشكل ده. ده المميز، بتلاقيكوا يعني تحسوا الفروق بتيجي في الجناح، في رسمة الجناح. شايفين؟ ده بيتقال عليه جراي وينج. ده برضو عصفور رمادي نورمال، برضو من الالوان الاساسيه في البادجي، بيتقال عليه نورمال، بيبقى بالشكل ده برضو. يعني محفوظه حاجات بس بسيطه. دي طبعا يعني الاسم ده ابو جميله، ده مربي مصري برضو، من اكبر المربين المصريين المشهورين هنا في مصر. ده عصفور الرينبو طبعا كلنا عارفينه، او الناس برضو اللي مش عارفاه بيبقى بالشكل ده. بيبقى بنفس درجات اللون ده، يعني الوان بيبقى يعني الرينبو اصلا اللي هو قوس القزح، اللي هو بيبقى خليط من الالوان. نيجي برضو عن عصفور اسمه السينامون. السينامون بس مش عارف الصورة بعيدة. ده السينامون بيبقى بالشكل ده بالظبط. تمام، يبقى بالشكل ده ايه بالظبط. ده عصفور اسمه ايه الفالو. ده الفالو برضو بيبقى بنفس الشكل ده، بيبقى عيونه حمرا. تمام، ده بيبقى عيونه حمرا. إيه طبعا الاسم اسمه كرم مجدي، ده شاب مشهور برضو في مصر، عنده طفرات نادرة بصراحة، ومستويات جميلة بيعرضها على النت. ده برضو فالو، بيبقى نفس الشكل ده وعيونه حمرا. ده برضو فالو. ده حاجة اسمه الفول بادي. الفول بادي بيبقى بالشكل ده كده، بس مش يعني في شرح التفصيلي هبين له، يعني هوضح لكم يعني ايه فول بادي. بس انتوا اعرفوا الشكل، بس احفظوا الشكل اهي حاليا. ده اسمه الكلير وينج، برضه احفظوه الشكل كده. كلير وينج بيبقى بالشكل ده كده، احفظوه لحد ما اقول لكم معلومات عنه في فيديو تفصيلي. ده برضه كلير وينج. ده ده طبعا اصفر وعيونه حمراء. طبعا احنا خدنا حاجتين عدت علينا، خدنا اللي هو اللاتيني والالبينو، وخدنا الفالو، يعني الاتنين عيون حمراء. نيجي بقى حاجة تالتة عينها حمراء اسمه اللاسوينج. اللاسوينج ده بيبقى عيونه حمراء، بيبقى منه اصفر وابيض وسكري. العصفور ده بيتميز ازاي؟ يعني بتميزه ازاي؟ بتلاقي الجناح، بتلاقي طبعا عيونه حمراء، تلاقي الجناح وتحت الخد هنا تلاقي علامات. شايفين دي علامات؟ فده اللي يعني ايه يعمل فرق بينه وبين اللاتيني والالبينو. في منه طبعا اللي هو الابيض ده برضو. دي طفرة اسمها الهوريكال، بتبقى بنفس الشكل ده. شايفين الرسمة على الجناح بتبقى عاملة ازاي؟ ده بيتقال عليه هوريكال. وده برضو هوريكال. شايفين؟ بيتقال يعني اكتر التصنيفات بتعرفها من الجناح ورسمة العلامات اللي على الجناح. تمام، فكده انا شرحت لكم الفيديو يعني ايه، نبذة مبسطة عن انواع العصافير. إيه يا رب يعجبكم الفيديو. إيه طبعا الفيديو معلش بقى طول مني المرة دي، بس عشان اول فيديو يعني ايه قلت فيه معلومات مش هتتكرر تاني في الفيديوهات التانية. ف يعني الفيديو هيبقى اقل من كده، فسامحوني بقى ماشي. طبعا هوريكم بقى ايه، انتوا خلاص وريتكم التصنيفات، هوريكم بقى ايه، التركيبات على العصفور الاسترالي. هوريكم صور سريعة كده. وعشان ايه قبل ما اوريكم الصور هقول لكم سؤال. السؤال ده حاولوا تجاوبوا عليه ازاي، يعني حاولوا تجاوبوا عليه. هتجاوبوا عليه ازاي؟ طبعا هسيب لكم صورة، اللي هي الصورة دي هسيبها معروضة شوية ايه، يعني حوالي دقيقة كده عشان تعرفوا تفنطوها. طبعا الصورة هتلاقي فيها حوالي 8 عصافير، 8 عصافير عيونهم بارزة، يعني عيونهم واضحة. يعني هقولها لكم اهو. يعني مثلا العصفور ده، والعصفور ده، والعصفور ده، وده، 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 وده. 8 عصافير. تمام، المطلوب منكم ان كل واحد شاف الفيديو وفهم التصنيفات مني، يعني قدر يفهمها ويصنف، يحاول بقى يصنف لي الثمان عصافير ده في التعليق تحت الفيديو. يعني مثلا العصفور ده يقول كذا، ويعلق ويعمل كومنت، بعدين يكتب في تعليق تاني العصفور ده كذا. يعني يحاول يصنف لي الثمان عصافير لحد ما اشوف واحد صنف الثمانية، يبقى ايه، يبقى انا ايه قدرت اوصل المعلومة للكل. تمام،
هوريكم بقى بسرعة. طبعا دي عصفور البادجي برضو الشوش، في منه بقى الشوش ايه التركيبات اللي احنا هنتكلم عنها بعدين. بيبقى عصفور بالشكل ده وليه تسريحة في الراس، ليه تسريحة في راسه هنا. تمام. وايه تاني بسرعة، في الكرك برضو. يعني الشوش بعدها ايه حاجة اسمها الكرك. الكرك ده بقى المميز فيه ايه؟ اول حاجة بيبقى فيه شوشة برضو في الراس زي العصفور الشوش. المميز فيه الجديد اللي هو هنا في الظهر بتلاقي فيه حوالي ريشتين او ثلاثة مقلوبين عكس يم الشوش، يعني في اتجاه الشوشة، فتلاقيه كرك واقف، ريشتين واقفين كده. الطفرة الجديدة اللي بعدها حاجة اسمها الهجرومو أو الفلل في مصر. تمام. الفلل دي بتبقى عصفور فيه شوشة، جامع الشوشة والكرك برضو وتالت حاجة الجديدة اللي هي الفلل دي بتبقى وردة كده ايه، وردتين على كل كتف. أو لو لاحظتوها هتلاقوا كتف ايه، كل كتف فيه فلل، وفي بقى الراس فيها شوشة وفي كرك فيه برضو، شايفين؟ هسيبكم بقى ايه تتفرجوا على الصور واسمعوا الموسيقى الهادية دي.